العافية يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سلامتكم، ألف سلام عليكم. وداخله لكم ما هو موضوع إنه كله توعية في حكاية القحة والالتهاب الحايم اليومين دي. بإذن الله الواحد الأحد تشفوا. عليكم بحاجة واحدة اللي هو الحليب. أنا دخلت معلش كده كل العيانين شايفة دلال وديل كلكم حليب يا جماعة. كبوا فيه كركم، معلقة صغيرة حقت كركم وجنزبيل بسيط، والنعناع الأخضر ده بعد ما خلاص هو فار تكبوه وتسدوا عليه. تمام، تصفوا تشربوا دافي بإذن الله الواحد الأحد الفرد الصمد تشفوا كلكم من الكلام ده. ده واحد. اتنين، في خلطة كنت بعملها، الحاجات دي بعملها أنا. الخلطة الثانية اللي هي إنك تعصري برتغالتين ثلاثة بتديك قدر كوباية حق الشاي برتغال صافي، بتكبي فيه معلقة حقت عسل، معلقة عسل أصلية، زنجبيل، بدق توم فصين توم ولا بتبان ولا بتحسي به، بتدقوا توم وبدق فيه حبة سودا. 5 حاجات أنا متذكراهم، 5 حاجات: عصير برتغال أصلي، اللهم صل وسلم، عسل نحل، تمام، زنجبيل، توم، حبة سودا. دي بتشربي منها معلقة بترطب لك الحلق. في حاجة غريبة جدا جدا إن أنا جبت مرهم للعظام، مرهم للعظام بتاع جلد. والله أنا بتجيني حاجة مثلا أنتوا نايمين أنا ما عارفة بيجيك فجأة أو شرقة بيقوحها، فأنا سبحان الله بشيل من المرهم ده، ما عارفة أصوره لكم كيف ولا أشوف اسمه. دي بجد للفايدة، أنا دخلت كده من باب النبي وفايدة للجميع لأنه الالتهاب حايم. دي بمسح بيها صدري ورقبتي في وقتها. العشراقة اسمها بالسودان العشراقة اللي بتجيك وبتجيك فجأة، ممكن هسه انت خايفة في وسط الكلام تجيك حتى يروح مع نفسك. دي سبحان الله أول ما تمسح الكريم ده بتحس إنه في موية طلعت، موية عديل بتطلع من رقبتك ومن صدرك مكان ما مسحتي. فمعناها دي الرطوبة دخلت، ما هي القحة دي شنو؟ رطوبة على أتربة دخلت جوا، فلازم نطردها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لو عندكم استفسار أسأله بإذن الله. الحاجة دي مجربة إن شاء الله، إن شاء الله، إن إن شاء شاء الله الله. يا أخي تهنم، إن شاء الله نطبقها. إن إن شاء الله شاء الله إن تشفى. شاء الله يا رب يا رب يا رب. ربنا يحفظكم يا رب، يسهل الكريم ده أمركم. اسمه شنو؟ أه الكريم أو الكريم المرهم اسمه شنو اللي عندك؟ كده دقيقة خليك معاي بس سريع كده إن شاء الله أعرف أقرأ لكم. المرهم ده طبعا هو دونا له نحن كان للعظام، لكن أنا خدته شفت جنب سريري بس من تجيني القحة الناشفة دي أهو. سولوفيكس. لو في زول بيكتب بالإنجليش اس يو ال اف اي اكس. كله توب. ها أخيرا كله اكس، توب. لا اس، ركزي معاي. اس يو ايوه ال اس. اف اي اكس. الاخيره فاكس تبقى سلوفاكس صح؟ كله فاكس. أيوة. سلوفاكس يا جماعه. وبيجي جل اهو ده مكتوب هاي سلفاكس حسب كله فاكس. الحاجه. تمام. وجل يا جماعه اشتروه والله والله ما حتندموا. امسحوا رقبتكم وصدوركم دلال الموجودين ان شاء الله. ايوه سلفاكس، برافو عليك اللي كتبتها. امسحوا بيه وشفتوا هو جيل والله ما حتندموا. وادعوا لي ولدي احمد يبقى كويس وبنت ولدي بنت اخوي بنت بنتي ان شاء الله، وربنا يقبل. وان شاء الله تبشروني بكره، وان شاء الله تلقيه وانت هسه في الصيدليه إن شاء وتعامليه. الله، إن شاء تمام الله، إن يلا. شاء الله يا تهنم. العفو تسلمي. منكم، ما اقدر اخركم وما تغيبي ان شاء الله. 5 دقائق ادخلي كده وارقدي ونحن نتكلم بس نشوفك. أيوة إن شاء الله. بجد ايتام يلا. إن شاء الله، إن شاء تسلم يا الله. حبيبي، الله يسلمك. تسلم والله انا جربت كثير البرتغال. معلش طيب كده حاشيل زمن البرنامج. لا البرتغال براو، البرتغال قول له نعصروه. يا انت فهمت الوصفه؟ البرتغال تعصروه زي ده طبعا فيتامين سي. تدقوا معاه حبتين توم، معاه زنجبيل، معاه هن 5 حاجات اللهم صل وسلم، وحبه سوداء ده، وايوه وعسل. ده تخلطيه تخليه في علبه مربى يا جماعه. بقحه بدون قحه اشربوه من الصباح. ده فيه فوائد لا تعد، فوائد لا تعد. تمام، خاصه انه في تقلبات في الجو.
العفو منكم يا جماعة، قلبناها عيادة عديل، لكن دي عيادة المصطفى. للفايدة برضه، للفايدة. آي. لأنه الله الالتهاب يخليك، حايم الأيام دي. الله يخليك، الله يخليك، عشان تصحوا وما تتقطعوا ونكون مع بعض. إن شاء الله إن شاء الله. تسلم يديك الله العافية. الله يحفظكم، وكتروا من الشوربات بالكركم. العلاج ده اغلبيته يمني. اي شوربه دخلوا فيها كركم، اي شوربه دخلوا فيها كركم. ناس الجنزبيل اللي عندكم الطازج ده برضو دخلوه. الحاجات دي مفيده شديد. الله يحفظكم يا الموجودين كلكم يا رب العالمين يا رب، ويفتحها عليكم ويسعدكم ويسهل امركم يا رب العالمين، ويسهل امرنا، ونتقابل كده عند حوض المصطفى نتزاحم بس بالاسامي. انت هنوها يا انا سلمى، انت سلمى دي عارفينها شايفينها، فهمتي؟ نعرف بعض كده بالاصوات ان شاء الله يا رب. وشكرا لكم. إن شاء الله. تسلمي تسلمي، جزاك يديك الله العافية خير. يا أخت هنا. الله يسلمك. بارك تسلمي. فيك.